الرحيم. اللهم صل على محمد وال محمد. اهل الاعزاء، الله يحفظكم، مشاركينا، متابعينا، الله يرحم موتاكم. والله عائلة مركوبه، بالله العظيم البيت اللي قاعدين فيه تكرم حيوان ما يعيش فيه. احنا للبصره، اهل الخير، اهل المروه، تعال شوف هاي العائله، ايتام خطيه، امورهم جدا تعبانه. الله شاهد، لا راتب لا تقاعد، الله يعني عيشتهم على دقه الباب، بس قرآن حال الضيم حالهم. والله العظيم يعني عندها بنيه مريضه ما عندها علاج تجيب هذا الشيء وهذا الرجال. تعال صور بالبيت هنا وشوف، شوف والله لا ماي لا مجاري. صور البيت، يعني هذا البيت قاعد بيه ايجار، هي خطيه حال الضيم حالي. صور هذا، شوف هذا وضعيته، هذا وضعية بيته، والبيت يعني وكر مال جريذيه مال حيوانات. والله كل جريذ ولا الثاني، يعني شقلك بال50 جريذ قليل. الليل كله خطيه ما تقدر تنام. هذا وضعيته. تعال شوف، تعال شوف وضعية البيت هنا. تعال اخوي، جزاك الله خير. شوف هذا السقف مالهم. رحمة الله على والديك علاوي، جزاك الله خير اخوي. صور لي السقف، وهذا سقفه. والله الجريديه والبريحسيه والحشرات كلها تطلع من عندي. اي والله هاي وضعية البيت، والمرة خطيه خايفه، تقول على ساعتي علي البيت والقرعان والكهرباء، وهذا السقف كله ينتل. بعض الوايرات شلون على الحديد. باع صور لي، صور لي هذا المكان، هاي غرفتهم خطيه. لو ما هاي علي، تعال شوي هنا، رحمه الله على والديك. لو ما هاي الشيء ماله كاظه، هذا كله يطيح، كله مزنجر. وضعية البيت تعبانه، وضعية العائلة خطيه تعبانه، يعني حال الضيم حالها، منكوبه خطيه. احنا هسه تعال شوي هنا، خل نحكي وياك، رحمه الله على والديك. تعال اخوي هنا. اخوي، انت هذا البيت اللي قاعدة فيه هسه اجار هذا البيت؟ نعم. انت أجار. لا راتب لا تقاعد لا رعايه، وضعك جدا تعبان، وهسه احنا صورنا الوضع لك. اجار. وصور مو من عندي. أي واحد والله. متبرع لي. انت علاوي، بس خل تحكي، شو تقول لي هاي الناس؟ شو طالبين هاي الناس؟ شو طالبين الدوله، الحكومه، البرلمان، الخيرين؟ شو طالبين؟ اي والله انا شتم ببيت ايوه بيئة تكون يعني شوف وضعيتها. بأمان، استقرار الجهالي. انا هذا بعد يومين شتي، يعني السقف مو امان، مثل ما تقول مهددة بي، يعني اقرب مطره يطيح السقف. السقف هو كله هادي وتعبان، هو اساسه كله تعبان، يعني اقرب مطره البيت كله يطيح خطية عليه. جاي تشتغل بالبيت باعديه. والله العظيم. باعديه، باع رفع ايديك، رفع ايديك، خل شوفك العالم، خل شوف. والله الدخل شوف دمعتها على خطيه. يومه يعني دمعتها ترى خطيه، والله مسكينه. اهل البصره، اهل الغيره، اهل الشهامه، خطيه تبكي. باعوا والله لها. العظيم دخلوا مسكينة علي والله. يعني ما يدرون بي. بالقران الشريف. مستطرقين. ترى اليوم الدمعة غالية، اليوم دمعه مو هينه. لو ما هموم عندها وضيم ما طاحت دمعتها خطيه، وتناشدكم وطالبكم، رحمه الله على والديكم. اريد من الله ومن عندكم، وان شاء الله هاي ايام الحسين وايام الغدير، ان شاء الله نسال الله ان يدوم عليكم النعمة والتوفيق. وعندها خطيه بنيتها كبير بيع ضمور بالدمار وعلاج قطعتها، تقول ما عندي ما عندي. وهذا سبلت خطيه، ذاك اليوم هاي الناس البنية. اشتروا له، جزاهم الله الف خير. اي والله. اي والله لا رعاية لا مؤسسه. أي والله. يعني عايشه على الوادم، هذا ترس لي ما حلو ببلاش. يعني شو هذا تسوي؟ يساعدنا بالمخضر. وما تلطم على السيد. راسي، اي والله. جزاه الله الف خير. الله يحفظه إن شاء الله. خطيه ابو جاسم شدالي السبلت. اي والله. والله احمد صبري، العظيم جزاه الله عايشه الف خير. على العالم. مشكورين إي والله. اخوي، وجزاكم الله الف خير، متابعينا، والله مشتركين. الخير أنا اريد شايفة. هذا الفيديو، يعني اللي ما يتبرع ويانا خليه يشاركه، المشاركة اريدها. اي والله. خليه يوصل أخوي، للجميع ان شاء الله. لليتامى انا أي والله. خليني. نطالب العراق كله، مو خصوصا بس البصره، لا، اطالب العراق كله. اريد اليوم اطالب العالم بهاي ام الايتام، شوفوا يعني لا حال عيشة الضيف حاله. ولا باعوا باعوا استقرار. باع رفع ايديك بس، باع ايدي، باع جاي تشتغل بدي. إي والله خطيه. العظيم عايشة برعب. وجيت هسه بعز الظهر، والله جيت ناشدتني وجيت، الله شاهد. غدا ما عدت تتغدي، هسه ظاله بدون غدا هي. اي والله. يا الله، ما عايشه عندي غير برعب هذا. بالبيت، خايفه، اقول حتى جوز حيه تطلع علي. اي والله. حتى جوز اقرب مطره يطيح علي السقف. زين وين اروح انا اذا هو هذا 125 وانا هيك ما مدبرته؟ اذا بيت 200 و300 منين اجي؟ يعني اقعد بالشارع؟ ترضى الحكومة؟ ترضى احنا كلها اخوان لهم. اخوان، احنا اللي عنده قطعه ارض يكسب بها اجر وثواب وصدقه جارية له، والبناء ان شاء الله الخير موجودين. وهاي المرة قدامكم وشوفون وضعيتها، وما عندنا غير هذا الكلام اي لكم. والله حالتي كلش تعبانة، يعني انا ملفوت النظر علي بالمنطقة كلها. والله العظيم عايشه على العالم. يا الله، وافلح من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على الله محمد وال محمد. الله والديك.